صباح الخير، صباح الرضا والنعيم لأحلى ناس وأحلى عيلة. شنو حوالكم البنات؟ لاباس؟ مسا عليكم. courage، مش مازال لكم une semaine même pas الصغيرات les examens تو ترتاحوا ولو تعملوا الصباح grasse matinée. تو قاعدة تحضروا للبحر، تو تحضروا للبحر وتحضروا للصيافي، كل واحد وين باش يمشي. عاد البنات الصيف كما تعرفوه تو صلحوا صغيرات، تلهوا بروحكم شوي. اليوم البنات باش نعمل لكم ماسك خطيرة خطيرة، كما تقول المغربية، خطيرة خطيرة خطيرة. يلا روحوا مع ماما حوا. هذه جربتها، حلوة كتير، باهية برشا للوجه. وقبل ما نبدا في الماسك باش نجاوب واحدة كتبت لي مرة على الماسك المرة الأخرى، قالت لي ويني هانك الجلود وهاني اللي يريد. ان شاء الله بنيتي تكبر قدي انا وتقعد كيفي انا، ما يسالش، ولا امك تكبر كاني كبيرة وقاعدة كيفي انا، يعطيها الصح. وانتي ما ظهر ليش مع بنات تو هالمكياج وهالشيء اللي تعملوا فيه تو à l'âge de 40 ans، 50 ans تولوا ما عادش. ان شاء الله تقعد كي تكبر تقعد كيفي انا برك يا عزيزي، في كل شيء، في المخ وفي العقل وفي نقولوا احنا في الميزان نتاع مخك وفي وجهك وفي بدنك وكل شيء. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، اقولها وامضي. البنات اليوم باش نعمل لكم ماسك نتاع خميره. كان عندكم حمص تعملوا الحمص، ما عندكمش الحمص انا باش نعمل حلبه. الحلبة تنفخ الخدود، الخميره بوتوكس صافي، النشا يبيض الوجه، وتعملوا بالماء زهر، بالماء ورد، والا كان عندكم لبان ذكر، ما نتاع لبان ذكر ولا لبان المر ولا اللي هو. نبداو على بركة الله البنات. حاجة معناها المكونات الكل موجودين في الدار. اول ما تاخذ مغرفه ولا مغرفتين نتاع خميره، مغرفتين صغار هاكا، مغرفتين صغار نتاع خميره، فيهم شي حاجه؟ ما فيهم حتى شيء. وتاخذ مغرفه نتاع حلبه، هاك مغرفه نتاع حلبة هاك مرحيه. عندك حمص حط الحمص، مش مشكل. وتحط مغرفه نتاع نشا. نشا شنو يبيض؟ النشا يعمل على تفتيح البشرة النشا. وكان عندكم البنات جيلاتين باش تجيكم الماسك تنحي لكم الزغب جويد باش ما تقعدوش تنقيو في وجوهكم. انا راني ضد تنقية الوجه. تحط مغرفه نتاع جيلاتين مرحيه والا كل les plaques هذوك اوراق. تعمل لهم البنات اللي عندك. كان عندك ما ورد تعمل ما ورد، كان عندك ما نتاع لبان ذكر اعمل ما لبان ذكر، اللي عندك تعمل. انا ها عندي مزهر ما ورد، ها واش نعمل؟ مغرفه تاع ما ورد، ها voilà، وتحركها، حرك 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 هاك. جاتك ناقصه البنات تزيدوا تعملوا شوية حتى من تحسوها كيما تجيكم كل كريمي. تحطوها على الوجه حتى لوين تشيح، وكيما العادة دائريه تعملوها، تخدموها دائريه حتى لوين تدخل في الوجه. تعمل تقشير، هذه تقشير تبييض وتوريد الخدود ونفخان الخدود وكل مع بعضه. باقي ناقصه ديما تزيدوا حتى تولي لكم consistante، تعملوهاش يابسة ما تمشي لكمش في الوجه راهو تقلقكم. عندكم حمص عملوا الحمص، حط الحمص باهي راهو البنات. انا عندي خشيت الحمص بزاف ما رحيتوش. تخدموها بالقدال وين تذوبك الخميره وتذوب الجيلاتين وتذوب الدنيا الكل. هذه البنات تعمل كما نقولوا فيها trois en un، تبيض، تحزق الجلدة، تعمل على تخفيف التجاعيد وتبيض القشر هذا. وجيلاتين البنات surtout في معناها اللي عندها الشعر نحي لها الشعر هذاك. Voilà، تخدموا مليح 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 مليح. تخدموا لين تحس نقولوا احنا الخميره وذابت. زيد ديما شوية ما ورد، ما ورد راهو طبيعي، معناها هذا ما نشريه من عند مرأة تقطر فيه، مانيش شكل ناخذ فيه نتاع العطار ولا لا لا. نجم تعمل خمير وحمص بركة، راهو زاد خمير وحمص ونشا. انا نخدم فيها باش تذوبك الخميره وتذوبك تعطي لي فيه نتاعك، فهمتوا البنات؟ فهمتي عزاز؟ ان شاء الله انت كي تكبري تقعدي في كبساني انا وفي راحتي انا وفي مخي انا، يا ذنوبي كان مش تقعد على هالتهكم نتاعك هكا باش تمرضي بالزهايمر على بكري، وانت هكا تفهمي روحك عاد. وانا راني ما يهمنيش les on-dit، je crains pas les on-dit، انا je crains pas les on-dit البنات. كيما قلت لكم البنات، انا ديما راني حاجة ما نتحسسها بيدي. هاي الفوشه ما نخدمش به الا ما نحسها هكا بيدي. بعدوا على خشوماتكم، لخشوماتكم الزنفر، انا خاطيتكم، انا خارجه من ذنوبكم كان خشوماتكم زنفرت. يزيد الراجل يطلقك في جرتي انا، يقول لك ولت لك البيف، فهمتي ماما؟ رجلي امورك، انا خاطيتك، انا وريتك انا وريتك الوصفة وانتي عمي بحرك، فهمتي؟ انا خاطي. هاك تعملي هكا خشم بعدي على الخشم، الخشم لا، انا خاطيتكم. من انذر فقد اعذر، بعدوا على خشوماتكم. ها قالت تنفخ الخدود هذيهم، اللي عنده خدود كبار، ما الخدود عنده خدود منفخه وكبار كي المزود ما تعملش هذه، تعمل الحمص. حتى اليد نجمي تعملي لها، ها يدك، ها هيك طريف خدمتيهم تعمليه. ها تو الشمس، فهمتي؟ انا راني ما je crains pas les on-dit madame ou bien mademoiselle ou bien ما نعرفش عليك شنو انت madame mademoiselle divorcée، ما نعرفش عليك. هاك البنات فاصل ونتواصل البنات، خلوها تشيح على الوجه هذه هكا، وبعدين دوائر نخدموا دوائر دوائر، نخدموا الوجه بالكدا بالكدا، صرفاك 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 للوجه، وبعدين تغسل بالماء شوية ماء سخون شوية ماء tiède، وبعد بشوية ماء بارد باش يسكر وكل المسام، وتعمل لهم شوية des cubes نتاع ثلج وب، وتعمل لهم ردوا بالكم الدنيا سخونة، تعملوا les pommades، ما تعملوش les pommades اللي يكحلوا لكم وجوهكم، عندك السيروم عندك شي حاجة، ماذا بيك تقعد في الدار. فاصل ونتواصل البنات. البنات الماسك هاو شيح، شوف ولا كل لصق، هاك هاك ينحيك الشعر الجويد بكل البنات، نحس فيه ترشق تحت يدي. ماك جيلاتين البنات يحرق شوية mais c'est bien باهي. ها هاكا ها هاكا دائري، تعملوا دائري هكا هاكا البنات كيشي ولا ريتوه حبيبات حبيبات، نحوه الكل وكله دائري هكا، خلى الدم يتحرك في الوجه يمشي، وتتنحك الجلد الميت الكل. ها هاك ها هاك ما يستحقش لا باش تعمل سير ولا تنقي ولا شيء، هاك تنحي كل شيء. ها ها عملت اصفر ولا كحل من الجلد الميت. هاك كله تعمل هكا. ها البنات، ها غسلت وجهي، بسم الله ما شاء الله. وين ياكل؟ تقول لي ما ويني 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 ويني، خلينا ناكلها بسناني. غير يجي في حزقتي انا، وفي كي تكبر قدي انا ان شاء الله تقعد هكا هكا. ربي يهديك بنيتي، هكا هذاك ما نقول. تو البنات اي حاجة عندكم، الساعة نعمل شوية ثلج كالعادة. هذه هي هيك، هذه ديما نعمل بها انا، تسكرك المسامات الكل. كفاية ثلج. باردة، بسم الله ما شاء الله. اليوم عملت في الكوجينة البنات على خاطر ريحة نتاع ريحة العلبة تقعد في الدار. voilà تو البنات اي سيروم، اي حاجة من السنسيبات تعملوا بها. انا عندي هذا الفيتامين سي، هذا من سنسيبات هكا نعملو. البنات راه مش غالي هذا، معناها يشد بسم الله ما شاء الله ب54، ما يقعد يشد. تحط على الوجه وتخليه كيما هو شوية مشوار حتى يشيح الكل، وبعد اخرج على روحك برا، امشي وين باش تمشي. هاك كيما قلت لكم البنات، مغرفه نتاع خميره كبيرة وانا مغرفتين صغار، معاهم مغرفه صغيرة نتاع الحمص والا نتاع حلبة مرحيه، مغرفه نشا وجيلاتين. كان ما عندك جيلاتين اعمل الابيض تاع العظم البنات، عندك جيلاتين اعمل ساعة الابيض نتاع العظم، وبعدين حركها بشوي بشوي شوي بالماء ورد حتى لوين تتحصل على ال pommade هذيك. حطها على وجهك ربيع ساعة، وبعدين اغسل بالماء ملذذ وبعد بالماء بارد، وعدي معناها طابع glaçon على وجهك، وبعد اعمل بمنطقة الترطيب المسانس بها، والا طرف لبان ذكر، والا لبان مر ديما حطه في الماء كي ناوي غدو باش تعمل ماسك، اعمل لبان مر والا ذكر، كان عندك المكسر مر حط وفشفشوا على وجهك، خلي الوجه بسم الله ما شاء الله. البنات تو الحاسيف شط وكحوليه نتاع وجهه، وماذا بيكم de temps en temps الواحد يعمل ماسك. هذايا كان عجبكم الماسك تاع ماما حوا، شيروا الفيديو لاصحابكم، ما تنسوش ماما حوا من les likes ومن les commentaires، شوية دعم. نحبكم الفيديو هذا توصلوه بسم الله ما شاء الله. نقول لكم راني نحبكم برشا، والى اللقاء في الفيديو الاخر ان شاء الله. بوسه لكم الكل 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 الكل.